السلام عليكم. الفيديو اللي غادي نقدم لكم اليوم غادي يتكلم على comment élaborer un contact de sécurité de sensibilisation avec le personnel. دونك كما كتشوفوا هنا اختاريت واحد الكونتاكت de sécurité de sensibilisation كما كتشوفوا consigne générale pour l'utilisation de la meule électrique et travaux par point chaud. دونك هنا كاين بعض الأصدقاء اللي طلبوا مني باش نبريباري لهم un contact ou bien comment faire un contact de sécurité avec le personnel. Avec le personnel de l'entreprise اللي كيدير plusieurs activités في هاد المعمل. دونك هنا هاد الكونتاكت de sécurité à quoi sert? Sert à sensibiliser le personnel sur les travaux par point chaud. Et qu'est-ce qu'il faut faire comme mesure de sécurité pour éviter les accidents au moment des travaux par point chaud, ou bien au moment d'exécuter les travaux par point chaud. Donc هنا كما كتشوفوا البوان الأول avant utilisation du chalumeau, vérifier l'existence des clapets anti-retour et les colliers de serrage. كما هضرنا واحد المرة على لي كلابي اونتي روتور، دونك تيكونوا او نيفو ديال الفليكسيبل ديال الشاليمو، تيكونوا هنا هما اللي كيمنعوا العافية، باش الا وقعت مثلا شي عافية هنايا متغادية لا بريز كما قلنا غادي تبلوكي هاد كلابي اونتي روتور ما يخليهاش تمشي. لو بوين الثاني utilisez vos EPI يعني les équipements protection individuelle فوقاش lors des travaux par point chaud et le travail sur la meule électrique. حنا من الاخر ان شاء الله غادي نوريكم شنو هما لي مول électrique و لي مول fixe ou bien les meules mobiles. Donc هنا troisième point, le sol doit être débarrassé de toute tâche hydraulique lors des travaux par point chaud. يعني le sol يعني هذاك الدص اللي خدام فيه داك السيد وداك لازون اللي كتكون فيها هذا الترافاي normalement doit être débarrassé de toute tâche d'hydrocarbures. يعني ما يكونش فيها هذيك البلاصه اللي غادي يدير فيها هو لي طرافو بار بوان شو مثلا هنا ما خصوش هاد لاجون، يعني هذاك لو سول اللي خدام فيه مثلا ما خصوش يكون فيه لي زيدروكاربور، يكون فيه مثلا الزيت ولا شي حاجه بحال هكا. بوركوا؟ باش هاد لي زيتانسيل ما يشعلوش العافيه. دونك كما قلنا لو سول دوا اتر بروبر اي نيتوايي. النقطه المواليه ne jamais porter des EPI souillés d'huile focage lors des travaux par point chaud. Ne jamais porter des EPI يعني des équipements de protection individuelle souillés يعني فيهم الزيت، حوايج ديالك يكون فيهم الزيت مثلا هذه يعني عامرين بالزيت مبتلين بالزيت. علاش؟ حيت الوقيته اللي كتخدم لي زيتانسيل هاد التشاش اللي كتشوفوا الشرارات، اذا الا كان الزيت هنايا في سميتو ونيفو ديال لي زيكيبمون ديال الكون اونتي شالور ولا في لا توني دو طرافاي، دونك هنا يمكن العافيه غتشد في هاد لا توني. دونك الا شدت العافيه دونك هنا غادي هاد السيد غادي يتحرق. دونك هنا النقطه الاخرى soyez vigilants lors de vos déplacements dans l'atelier. يعني الوقيته اللي كندير ديبلاسمون ديالو كنتحرك في l'atelier normalement je dois faire attention
بزاف ديال الحوايج، تيكون لو سول مثلا فيه لا غريس ولا الزيت ولا شي حاجه. دونك هنا كي بو انجوندري واحد لاكسيدون دو طرافاي، وقع لي الشوت اي لاكسيدون دو طرافاي. كما كتشوفوا هنا النقطه المواليه، utiliser la visière lors d'utilisation de la meule électrique. نورمالمون بحال دابا هاد لا مول الكتريك اللي غادي نشوفو هنا في هاد البلاصه هادي سي اون مول الكتريك فيكس كما كتشوفوا هنا. فوالا سي اون مول الكتريك فيكس افيك دي كارتر. نورمالمون لاجون اللي غادي يخدم هاد la meule électrique ou bien au niveau de la meule électrique doit porter le visière. Le visière هو داك l'écran facial اللي كيكون على الوجه، تيكون لاصق في الكاسك دو سيكوريتي وتيكون هابط حتى سميتو الوجه ديالو لتحت. بوركوا بور بروتيجي سميتو كونتر هاد لي زيتانسيل اللي كيطرو هنايا وهاد لي غران. دونك كما كتشوفوا النقطة الأخرى l'existence du carter كما كتشوفوا هنا l'existence du carter ديالاش ديال لا مول هذا إلكتريك est obligatoire. l'existence ديال هاد الكارتر ديال لا مول إلكتريك شنو قلنا est obligatoire، يعني راها ضرورية إجبارية، خصها تكون هاد الكارتر هذا. علاش؟ لان هاد لي اونكا عندنا بروجيكسيون هاد لي زيتانسيل. دونك هنا هاد لاجون اللي خدام مثلا دوفون لا مول الكتريك غادي يتصاب مثلا بواحد دي بليسير او نيفو ديال الوجه ديالو ولا العينين ديالو. هادو كما كتشوفوا لا مول كما قلنا لا مول فيكس لا مول الكتريك، هادي لا مول موبيل افيك ديسك. دونك هذا لو ديسك ديالها نورمالمون حتى هي خصها تكون عندها لو كارتر دو بروتيكسيون. دونك هاد لي كارتر دو بروتيكسيون sont obligatoires pour éviter les accidents de travail en cas de problème. دونك هذا فيديو قدمته لبعض الإخوة اللي طلبوه مني. comment élaborer un contact de sécurité de sensibilisation du personnel كما كتشوفوا. voilà consigne générale pour l'utilisation de la meule électrique et travaux par point chaud. دونك نتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم.